عليكم، لاباس عليكم؟ كي درتو نتوما؟ لاباس بناتي وليداتي وصحاباتي كلكم لاباس عليكم؟ بغيت ندير واحد الكيكه العشيه، وقلت للبنات ما ديوهاش نتوما، عطيوني نديرها انا باش نشاركها مع بناتي الاخرين. هما كيديروا الكيكه ديالهم دائما. هادشي اللي كاين. نديرو الدعاء ديالنا كالعادة بناتي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري، احلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه، على خلقك ورضا ذاتك وزينة عرشك ومداد كلماتك. نبداو على بركة الله، بسم الله، نتوكلوا على الله. البنات انايا راه ما قديتش نبقى نخبط فيها حداكم، غادي ندير بحال اللي كيديروا بناتي وصافي. هي كيكة قديمة وكتجي زوينة ماشي شي حاجة. نبداو ان شاء الله على بركة الله. نديروا البيضات ديالنا. عندي هنا 4 البيضات هانتوما كتشوفوهم، غنديرهم في هاد الكويس ديال مولينيكس. غنزيد عليهم عندي 2 كيسان سنيده هانتوما كتشوفوا معبوغين بالكيسان، حيت بزاف كلشي كيقول لي واخا كنقول له بالغرام كنقول لك لا عافاك قلنا بالكيسان. هما 2 كيسات سنيده ها هما. غنزيد عليهم 2 كيسان ديال الزيت، بسم الله، قد سنيده قد الزيت. هانتوما شوفوا البنات. وغنزيد هاد الكاس الحليب هي normalement خصني كويس تجبر عندي عي هذا بركة ماشي مشكل، ديك شوية ماشي ضروري. هادشي اللي كاين هذا كاس الحليب. وعندي البنات هنايا قشيره الحامض الحكوكه ها هي. هاد الكيكه كيجي فيها المذاق الحامض مزيون. هادشي اللي كاين. وديك الحامضه اللي حكيت انا عصرتها حطيتهم. عندي الخميره ما غنديرهاش دابا حتى نبغي ندير الطحين. دابا انا غادي نطحن هادشي نخلطو هنا. هاد المولينيكس هادي غنوقف الصواره بناتي حتى نطحن، حيت ما بغيتش الصداع. انا باقي ما تنعرف واش نديرو ديك العملية ديال نقطعو الصوت ونقطعوه. ها هو بناتي دابا غادي نخويوه هنايا. ها ما طحنوش، شوفوا كي طلعت الوعيه طحنو مزيان. الفران راه حنا شعلناه باش يسخن ديالنا، والمول هنا دهنتو بالزبده. دابا غندير له شوية ديال الطحين بحال العادة، هادشي كتعرفوه، ولكن راه واخا كتعرفوه كاين بنيات صغار اللي ما يمكنش تقول لها ديك الكيكه ما غديرهاش. هادشي باش كنقولوا مزيان هكا الواحد يبدا يدير الحويجه. صافي ها هو دابا تلبس كله بالطحين، المول ديالنا هو ناضي. دابا غنبدا بناتي نخلط معكم بيديا. نقول بسم الله، ندير الكويس الاول ديال الطحين وغادي نزيد عليه هنايا عندي 4 ديال الخميرات، كل خميره فيها 7 غرام. بسم الله، انا كنخلط غير بيديا ما وجدتش. انا غندير الكويسات وغنشوف الطحين ديالي فين وصل. نزيد الكويس الثاني هذا. عرفتي هاد الكيكه الحامض كتجي فيها واحد المطاق مزيون ونعاود، وديك الحامض كيكفي لهاديك ديك النسمه ديال البيض وديال والحليبه حتى هي كتعاون، ما كيبقاش ديك اللي دار فيها بزاف، وتعطينا الكمية زوينة تبارك الله كبيرة. الكويس الثالث. غادي نزيدو كامل هذا، انا متاكدة منه بلي غادي يدخل شي حاجة اخرى. انا غنقول لكم عاود. شوفوا هاي باقي خفيفة، غنزيدها شوية ديال الطحين وغنشوف شحال ممكن نزيد عين السكاس، داكشي اللي كنقول مع ضوابنا كويس باش نمشي معاكم. باقي غنزيد شوية، نزيد شوية بشوية. هاد الكاس الثالث الرابع انا كنزيدو بناتي شوية بشوية، ولو بناتي كنقول لكم الكيسان راه كل طحين وكيفاش كيكون. راه بعض المرات هاد الطحين الممتاز كنخدمو به والله الا بعض المرات كيصدع كيشرب، بعض المرات لا. داكشي باش انت على حسب يديك دائما شوف الاوان ديال الحلوة ديالك كي دايرة. ها انت انا كنهز بيدي كناباء جاري، شتي ها انتم. غنكمل هاد الكاس هذا الرابع، نشوفوا فين وصل، حيت حنا راه درنا تبارك الله المقادير بزايد، فهمتي؟ وعلى هاد المقادير اللي قلنا راه هكا غيدخل لينا الطحين. الا جات الكيكه عاود اصحى بزاف كتجي مدقصه. هانتوما البنات انا غنزيد تقريبا هاد نص كاس. دابا درنا 4 الكيسان ونص، صافي. ها هو شتي صافي، ما غنزيد دابا حتى حاجة. كنبقى شوية غادي على اتجاه واحد باش تجي مزيانه وتجمع مزيان. هانتوما دابا شتيو الكيكه كي غادية، ودابا هي هذه القهوة ديالها صافي. البنيتات الصغار الكبار تبارك الله كيعرفوا البنيتات اللي باقي في ديورهم. بعض المرات كتبغي ديري غير كيكة عادية، ماشي دابا ديك الكيكات اللي كاينين تبارك الله الناس مجتهدين وكيفاش كيديروا، ولكن هاد الكيكه عادية ما تصدقلهاش. هادشي باش كنقولوا نوريو البنيتات الصغير غير اللي بدات. هذا اللي بغيتي هذيك الاول. نخويو الكيك ديالنا ونبقاو غاديين هكا بهاد الطريقة. بناتي دابا هي كملات، ها هي في ال moule ديالها. دابا غادي نديها مريم تحشيها في الفران، غتحسبوا لها واحد الساعة الله تقريبا د المكانة في الفران ديال الغاز. غتسخن الفران وغتنقص منه وديرها ساعة الله بالمكانه. نتوما اللي عنده الفران د الضو غيدير الدرجة 180 درجه، وغادي يديرها في ما بيناتهم بجوج. انا هكا كنت كنديرها، كنشعلو من الفوق ومن التحت وكنحشيها 180 درجه، وانتي راه غتراقبيها من الدجاجة راه كتبان. هادشي اللي كندير الكيكه انايا صافي ان شاء الله. وهذا دابا الكاز هادشي اللي غنديرو له، غادي نديروها غنشعل الفران نسخن نقصنا منه غندخلوها ساعة الله بالمكانه ونشوفوها كي دايرة ساعة الله غير باش ما نبقاوش نحلو وهذا وتفصلنا ترجع. تيخصنيش ما خصهاش الحلال بزاف. هذا ما كان بناتي، منين نطيب ان شاء الله نرجع هكا انا وياكم ولا ربي يسخر فيها. دابا هي الكيكه ديالنا ها هي طالعه، راه انا عندي الفران ديال الغاز، راه تقدر تطلع لكم اكثر من هادشي الا كان الفران ديال الضو. هادشي اللي كنقول لكم وهانتوما شوفوا معايا. انا غادي نحطها، غادي ندير هكا كويرطات باش ما تعقديش في التفصيل صافي، وغنقلبها نشوفوا واش غتقلب. ها هي تبارك الله، هانتوما شوفوها، ها هي طالعه، شتيوها كيف دايرة. واللي بغى يزوق باي حاجة يزوق، انا ما يدهنها بال confiture، يدير لها glaçage من الفوق، يدينا ال confiture شوية د الكوك ولا شوية د الكاوكاو وهادشي ولا شوية د اللوز، ولا الشكلاط اللي باش ما بغيتو تزوقوها زوقوها. انا غنقطع معكم طريف تشوفوها كيفاش جات هاد الكيكه ديال الحامض. شحال هادي كنا كنقولوا لها بناتي غير مسكوته، ما كاين لا كيكة لا جي. دابا راه كنقولوا لها الكيك وهي مسكوته صافي، كي كنا كنقولوا شحال هادي. انا نشوف ها انتما البنات هي مقطعه، شوفوا تبارك الله كيف الشتا. هانتوما شوفوا مامتكم راه باقي ديال الكيك مسكوته زعما. حيت دابا انا رجعت كنخلي هادشي كيديروا غير البنات، الا بغاو يديروا شي goûter ولا شي حاجة كيديروا هادشي راسهم، ولكن انا بغيت نديرها معكم. هادي كنديرها شحال هادي بالحامض والحليب، هي هادي. هانتوما شوفوا كي دايرة، ونتمنى على الله تجربوها وتصدق معكم. راه باقا سخونة، ما يمكنش شي حد دابا يقدر ياكلها حتى كتبرد شوية. نتمنى على الله بناتي تجربوها وتنجح لكم يا ربي ان شاء الله. وكنحبكم في الله سبحانه وتعالى، وكنستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.